السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نوجد واحد الاكله خفيفه، سباغيتي بفخوي ميغ. ندوزو لاطاب الاولى على بركه الله. هنايا درت زيت الزيتون، ودابا غادي نزيد لي فونغولي راني غسلتهم، هما هادو. دابا درت الفونغولي وزدتهم الثومه وزدتهم لاصوص طوماط وغادي نسد عليهم هكا. غادي نسد عليهم وغادي نخليهم، هما ما كيطيبوش بزاف، عير بين ما يتحلوا، وغادي نخليهم ينشفوا شويه في هذيك المريقه ديالهم وصافي. هذا هو الطياب ديالهم. دابا غادي ندوز نوجد الحوت الاخر اللي غنطيبوه في المقله الاخرى بوحدو. دابا هنايا في مقيله اخرى درت شويه ديال زيت الزيتون، ودابا غادي ندير الكخاب، هذا الحوت الابيض، وغادي ندير الكامباس اللي هو هذا، وندير الكالامار، وغادي ندير عليهم شويه ديال الملحه وشويه ديال الثومه وشويه ديال لاصوص مطيشه، ونزيد عليهم هذيك مطيشه سوغيس وشويه الحار. درت عليهم شويه ديال الثومه هي هذه اللي ما كيما قلت لكم، الثومه راه مديوره مطحونه اللي طحناها مع السالميه، وشويه الملحه مطحونه بزيت الزيتون. كتجي روعه في الحوت، كتجي وعطي واحد الريحه ديجا، واحد الريحه على مزويناتها، وكتجي زوينه بنينه مع ديك السالميه. ها هو الحوت بعد ما تشحر شويه في هذيك الزويته، درت عليه زدتو الثومه وزدتو مطيشه، لاصوص ديال المطيشه اللي هي فيها ديجا العطور، وزدتو هذيك مطيشه سوغيز، وزدتهم شويه الملحه وشويه الحار. هذا الحار كيبقى اختياري، اللي بغى يزيد الحار يزيدو، اللي ما بغاش كيكتفى بهذوك العطور اللي كاينين ديجا في السالميه مع الثومه، واللي كاينين في مطيشه، اللي فيها شويه ديال الزعتر والزعيطره وشويه ديال الملحه وزيت الزيتون. وهنايا هاد لي فونغولي هما هادو، هما كيتحلوا، هذا هو الطياب ديالهم. هاهما طابو، دابا تفتحوا دقت وحيده صافي راهم طابو. دابا نشوفوا هذيك المقيله هي كطيب. دابا لي فونغولي هما هادو طابو، نشوفوا هذيك المقيله. هما الفونغولي هما هادو طابو، دابا غادي نحيدهم، هما تحلوا كلهم، هما عا كيتحلوا صافي. هذا هو الطياب ديالهم. والسباغيتي ها هي كتسلق، المقيله هي هذه، صافي ها هي المقيلات ديالنا وجدوا. دابا غادي ندوز باش نقدمهم. دابا زدت الربيع لي فونغولي وزدتو المقيله، هي سباغيتي كتسلق.
ها هما لي فونغولي دابا جمعتهم هما ولي باط، وغادي نزيدهم هاد لاصوص. ها هو الطبيسيل كيجي على هاد الشكل هذا. نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفه، راها زوينه وبنينه، ما نقولش لكم الريحه ديالها كيفاش طالعه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، وإلا عجباتكم ما تبخلوش عليا باللي لايك والاشتراك، وكنشكركم بزاف، وبسلامه عليكم الى الفيديو الماجي ان شاء الله. خليتكم على خير.